بيتنا، هي مدرستنا، هي مؤسستنا، وهذا شعبنا، نحن والشعب التركي. 老师带领着学生做到嘴甜、笑脸、腰要软、手脚要快，让来到满纳海国际学校捐血的叙利亚民众平稳放心。 Daha önceden böyle kan bağışı görmedik. Evet, doğru. Düzenlenen bir kan bağışı organizasyonu. 搭公车单程就要45分钟的杰米，这趟志工行不同奉献的方式。 أنا متطوع في مؤسسة سوجي من 8 سنين تقريبا، ومشارك بحملات تطوع وتوزيع، وحاليا شفت كان في حملة تبرع بالدم وحبينا نشارك فيها، لأنه نقطة دم وحدة ممكن إنه تنقذ حياة شخص محتاجها. 得知血库告急，2天都有将近250人报名，兄弟党结伴而来。 ليش انه اتبرع؟ يعني هلا هن اكيد يعني ما عم ياخذوا للعالم اللي بدها، يعني عم ياخذوا للعالم محتاجه دم، يعني بدها مساعدات للدم، لهيك عم نتبرع يعني بالدم. شو السبب اللي خلاك تاخذ الناس المحتاجه الدم؟ الانسانيه. جيت انا واخوي عشان نتبرع الدم، وشو اسمه، عمري هو 17، انا على اساس اجرب اذا فيني اتبرع، يعني مثل ما سوينا انا واخوي، يعني نتبرع محتاجين او شيء، يعني مشان هيك، بس عمري ما قبل مشان هيك لانه ما زبط يعني. 捐血者众多，平均要在现场3个小时，因此仿佛校友会一般，大家好好的叙旧。已经上大学的卡赫拉曼第一次捐血，主麻老师像是父亲一般，在身旁照顾着他的不适应。 إنسان أحبه من كل قلبي، هو إنسان رائع، طيب، إنسان عالمي، إنسان رائع جدا، إنسان خير، إنسان يحب الخير إن شاء الله، نحن نحبه كثيرا. 异乡已成了定居之乡，在地闻声救苦，热血涌现。大爱新闻真善美之工于自成穆罕默德土耳其报道。